السلام عليكم اعزائي التلاميذ، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كيف ما درنا في الحصه اللي فاتت قلت لكم غادي نديروا فيديو ديال لي زيكزيرسيس ديال لامبارفي. في الحصه اللي فاتت درنا لي لوسون، عرفنا لي فالور ديال لامبارفي، عرفنا لي تيرمينيزون. لي فالور قلنا بان لامبارفي كنستعملوه في دو فالور، يا اما لابيتود يعني شي حاجه شي ابيتود يعني عاده كتكرر بزاف كل نهار مثلا، ولا كل شاك جور مثلا، ولا شاك جودي. كنعرفوا بان كنستعملوا لامبارفي باش نعبروا على لابيتود. ولا الحاجه الثانيه هي لا ديسكريبسيون. لا ديسكريبسيون يعني الوصف، وهاد لا ديسكريبسيون هادي فيها دو بارتي مثلا، ولا كنقولوا جوج ديال ليطا. عندنا الاولى فيها ديكرير ان ايطا، يعني كنستعملوه باش نوصفوا واحد الحاله ولكن باستعمال être ولا avoir، لو فيرب être ولا avoir à l'imparfait. ولا الحاله الثانيه هي ديكرير اون utilisant des verbes description، يعني ما كنستعملوش حتى هي وصف ولكن ما كنستعملوش être ولا avoir، كنستعملوا دي فيرب ديسكريبتيف. دابا ان شاء الله غادي نبداو على بركه الله لي زيكزيرسيس ديال لامبارفي. غادي نبداو بالكيستيون الاولى. جو souligne le verbe conjugué à l'imparfait et j'indique sa valeur en cochant la case convenable. هنا المطلوب يعني غنسطروا على لي فيرب كونجوغي à l'imparfait، يعني تو لي فيرب كونجوغي à l'imparfait غادي نسطروا عليهم. et j'indique sa valeur en cochant la case convenable. عندنا 3 cases. الاولى d'écrire des actions répétitives ou habituelles، يعني هنا لو فيرب اللي كيعبر ليا على لو فيرب اللي مصرف ليا في لامبارفي وكيعبر ليا على اون اكسيون ريبيتيتيف، يعني واحد الفعل كيتكرر، و ابيتويل يعني كيتكرر. d'écrire un état en utilisant être ou avoir، هنا كنوصفوا حاله باستعمال être ولا avoir à l'imparfait. والخانه الثالثه فيها d'écrire en utilisant des verbes descriptifs، يعني حتى هنا كنهضروا على الوصف ولكن باستعمال دي فيرب ديسكريبتيف. غادي نبداو بلا فراز الاولى. لا فراز الاولى: cette femme arrosait son jardin. cette femme arrosait son jardin. اذا هنا غادي نبحثوا على لو فيرب. لو فيرب هو سي لو فيرب arroser. arroser هو مصرف ليا في لامبارفي. باش عرفتو بلي تيرمينيزون ا اي تي. اذا غادي نسطر على arroser وغادي نشوف لا فالور ديال هاد لو فيرب هذا. واش ديكرير دي زاكسيون ريبيتيتيف او ابيتويل. هنا في غالب الاحيان كنلقى مثلا شاك جور، شاك ماتان، شاك، اذا شي حاجه اللي كتعاود ديما. هنا قال لي سات فام يعني واحد السيده اغوزي سون جاردان، كتقاد لو جاردان ديالها. اذا هنا ما كنهضرش على اون اكسيون ريبيتيتيف، يعني شي حاجه اللي كتكرر، واحد الفعل اللي كيتكرر. غادي نشوفوا الثانيه ديكرير ان ايتا اون يوتيليزون اتر او افوار، كنوصفوا واحد الحاله ولكن كنستعملوا فيها اتر ولا افوار. اذا هنا ما عنديش لو فيرب اتر ولا افوار، عندي اروزي، لو فيرب اروزي. اذا بقات لي الثالثه هي ديكرير اون يوتيليزون دي فيرب ديسكريبتيف، يعني هنا كنستعملوا الوصف ولكن باستعمال ان فيرب ديسكريبتيف اللي هو اروزي. اذا غادي ندير علامه الخانه الثالثه. غادي نمشي لا فراز الثانيه. لي سيانتيفيك nous avaient prévenu des dangers du réchauffement climatique. donc فينا هو le verbe. Les scientifiques, c'est un sujet. Nous avait, le verbe avait, c'est le verbe avoir. هو le verbe avoir في l'imparfait. باش عرفتو كذلك عرفتو بلي terminaison a i e n t. a i e n t يعني بحال مصرفينها مع il pluriel. لي scientifique. لي scientifique هو لو sujet ديال هاد لو verbe هذا avait. اذا غنشوفوا لا فالور ديالو. avait d'écrire des actions répétitives ou habituelles, là. الحالة الثانية d'écrire un état en utilisant être ولا avoir، كنوصف واحد الحالة باستعمال être ولا avoir. وكيف ما قلت لكم هنا avait c'est le verbe avoir. إذا غادي نديرو علامة هنا
غادي نمشيو لا فراز الثالثه. Les gens jetaient tous les jours leurs déchets dans les rues et polluaient l'environnement. نقول بأن الناس كيرميو tous les jours يعني chaque jour كل نهار leurs déchets dans les rues زعما كيرميو الأزبال اللي كيلوحوها في لي رue يعني في الشوارع et polluer l'environnement وهادشي اللي كيؤدي إلى تلوث ديال البيئة. إذا هنا غادي نشوفو فينا هو لو فيرب سي لو فيرب jeter. jeter غادي نشوفو لا فالور ديالو هنا. باش غادي نعرف لا فالور غادي نعرفها بهاد تو لي جور يعني شاك جور كل نهار. اذا شنو هي هذا؟ واحد الفعل كيتكرر اليوم وغدا وبعد غدا تو لي جور. اذا هنا غادي يكون لا فالور ديالو هي ديكرير دي زاكسيون ريبيتيتيف او habituel. اذا غندير علامه في هاد لاكاز هادي. غادي نمشيو لا ديرنيير فراز ou bien la phrase, la quatrième phrase. Le jardinier tondait le gazon. Le jardinier tondait le gazon. إذا فينا هو le verbe c'est le verbe tondait. tondait هذه تعني une action descriptive يعني أنيطة كنوصف واحد الحالة. le jardinier يعني le jardinier يعني l'homme اللي كيقاد لينا لي جاردان. tondait le gazon كيقاد لينا le gazon. إذا هنا ما عنديش une action ولا des actions répétitives. ما عنديش هنا un verbe d'état اللي هو être ولا avoir. عندي un décrire en utilisant des verbes descriptifs كنوصف باستعمال un verbe descriptif من غير être ولا avoir. إذا غندير علامة. la dernière phrase. l'air de la ville يعني الهواء ديال لا فيل semblait moins pollué. إذا فينا هو le verbe c'est sembler. إذا هنا l'air de la ville semblait moins pollué. إذا هذا هو le verbe اللي كيتصرف لينا في l'imparfait. حنا سطرنا عليه. غادي نشوفوا لا فالور ديالو. واش décrire des actions répétitives. إذا لا décrire un état en utilisant être ou avoir. décrire en utilisant des verbes descriptifs. هنا un verbe d'état. إذا sembler c'est un verbe d'état. إذا غادي ندير علامة أنا être ou avoir درنا un verbe d'état. un état en utilisant être ou avoir. إذا واش هنا être ou avoir واش عندي هنا هاد sembler راه un verbe d'état ولكن ماشي être ولا avoir. إذا c'est un verbe descriptif. إذا غندير علامة هنا. بالنسبة للإكزيرسيس اللي كاين في جو ميفالو je conjugue le verbe à l'imparfait et j'indique sa valeur. هنا شنو المطلوب مني؟ يعني عندي دي verbe entre parenthèses بين قوسين غادي نصرفهم في l'imparfait ونقول لا فالور ديالو واش ديسكريبتيف ولا habitude. غنبداو بلا فراز الاولى. chaque matin les élèves de l'école écologique chantaient une chanson sur la protection de l'environnement. هنا عندي le verbe chanter. le verbe chanter خصني نشوف ليه لو برونون بيرسونيل ديالو اللي مصرف معاه باش نعرف لا تيرمينيزون لي تيرمينيزون اللي غندير. اذا عندي هنا لي زيليف دو ليكول ايكولوجيك. هنا لي زيليف هو لو سوجي. اذا هاد لي زيليف شنو كتعوض ليا il بلوريال. اذا il بلوريال هاد لو فيرب شونتي غادي نصرفها مع il بلوريال. اذا شنو غادي نكتب شونتي على فان. شنو هما لي تيرمينيزون ديال لامبارفي مع شونتي؟ غادي نشوفوهم A I E N T. اذا التيرمينيزون ديال لامبارفي مع il بلوريال هي A I E N T. اذا هنا خصنا نشوفوا لا فالور ديالو. شاك ماتان هنا شاك ماتان كل صباح. اذا هاد العاده اللي هنا لي زيليف ديال ليكول ايكولوجيك شونتي يعني ينشدون ولا كيغنيو واحد لا شونسون سور لا بروتيكسيون دو لونفيرونمون كل صباح. اذا لا فالور شنو هي؟ لا فالور هي لابيتود شي حاجه اللي كتكرر
des actions répétitives. إذا غادي نكتبو l'habitude. L'habitude. إذا غنمشيو لا phrase الثانية. Cet éco-citoyen pratiquait des éco-gestes. إذا عندي هنا le verbe pratiquer, c'est un verbe de premier groupe. Cet éco-citoyen. إذا أشنو كتعوض ليا هادي؟ كتعوض ليا il singulier. إذا غادي نتصرف pratiquer مع il singulier pra à l'imparfait, pratiquer à la fin, a, i, t. Des éco-gestes. إذا la valeur ديالها bien sûr c'est la description. ما عنديش une action répétitive. إذا غتكون la description. La troisième phrase. Les associations sensibilisaient le citoyen en danger de la pollution et finançaient initiative de dépollution. إذن هنا قالوا لي بأن الجمعيات يوعيو لي سيتويان المواطن بالخطورة ديال لا بوليسيون. إذن هنا عندي لو فيرب سونسيبيليزي وعندي لي زاسوسياسيون. هاد لي زاسوسياسيون كما قلنا عندنا ان نون بلوريال. إذن غادي يعوض ليا il بلوريال. سونسيبيليزي غادي نكتب هنا ما عرفتش واش غادي تكفاني هذا. المهم في الاخير ديالها غتكون عندي a i e n t. سونسي بي غنحاول نكتبها لكم فوق a i e n t. ما عرفتش واش كتبان مزيان. sensibiliser le citoyen en danger de la pollution et financer. هاد finance يعني غتبان ليا حيت عندهم لو ميم سوجي. يعني غندير حتى هي financer avec il pluriel. في non c'est e a i e n t بحال هكا غتكتب. المهم غتزيدوا لا سيداي هنا. علاش؟ حيت عندي ا باش ما تقراش ليا كي غنقراها financer des initiatives de dépollution. La valeur d'elle, bien sûr, c'est la description. La description. Et la dernière phrase, l'air, le verbe être, plus pur à la campagne. وعندي هنا لا فالور. اذا عندي لو فيرب être l'air كيعوض ليا il singulier. غنقول l'air était a i t à la fin était plus pur à la campagne. هنا مباشره لقيت était غادي نقول décrire un état en utilisant être ou avoir. اذا هنا لا كنهضر على la description. إذن وهكذا غنكون كملت تقريبا لي دو زيكزيرسيس. هادو هما لي دو زيكزيرسيس المهمين في هاد لاباج هادي. نتمنى نكون فدتكم كيفاش كنصرفوا لامبارفي وكيفاش كنفهموا لا فالور ديالو. يعني واش ابيتود ولا لا ديسكريبسيون. المهم اذا في امان الله. وان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نحاولوا نشوفوا لوطر باج. يعني غادي يكون عندنا لورتوغراف l'accord du verbe avec le sujet. إذن في انتظار فيديو جديد. ما تنساوش تدعموني باللايكات ديالكم وتحاولوا ديروا لنا اشتراك باش ان شاء الله تستافدوا اكثر ويوصلكم الجديد ان شاء الله في كل فيديو. في امان الله.